بون هنا رانا مهودين بيلار، كنا قاعدين نروحو وين فتنا كي جينا قبيله جينا منا، مي غادي نبدلو حنا غادي نديكم منا من جهة من جهة الإذاعه، صاي هنايا عقلت هنا تما راني هنايا منا ما تبحرليش. آه خويا الحمد لله شبعه، الحمد لله يا ربي. سميشة اه l'Equinox، voilà c'est ça l'Equinox. ما عندهم des prix raisonnables، ماشي بسطيله شوية صغيرة، بسطيله صغيرة. كبروها شوية، زيدوا شوية شوية، صغيرة بزاف. مش عارفه انت شغل اليوم ما كليت والو تبان لينا. لا لا كليت الحمد لله، انا راني كيما هكا راني كليت الزيت والزيوتات و قلعت لها والديها. منا كي الجامعة في بالي هذه هنا je pense. كنا قادرين نروحو منا، معليش نروحو مع طريق كبيرة. نوريكم دار تاع عمتي. déjà جيت انا نهار اللي جيت عام اللي في المشتى والله الدمعة طاحت لي، فكرت عمتي والصغر دروك زعما ça va. بصح كنت تعرف شحال ما جيتش، بالك عندي واحد 20 ans ولا 20 عام ما عاودش وليت هذا الحي تاع بيلار، فكرت كاع الصغر وكلشي plus. مش عارف نهار اللي ماتت الله يرحمها ويوسع عليها شكل عندي. شوف يا كنت en déplacement ما كنتش هنايا في بلعباس، كنت بعيد ما حضرتش والله ماتت، ما حضرتش جنازه، ماتت في 2000، ماتت مور جدي الله يرحمها 2004 عفسه هكا، الله يرحمها ويوسع عليها ويرحم أمة محمد. Oui الدنيا هذه ما كان والو، غادي تحكي يلعب بفاجئ على روحها. هاي غير خرجه صغيرة، خرجه صغيرة واحد كيما تاع اليوم تديها هكاك مرتك ووليداتك تخرج ديرها petit tour، فاهم، خطره على خطره تبدل شوية. هايا normalement هذه هي الاذاعة هنايا، العيون l'ophtalmo. ذاك النهار فطرت عندي واحد هنايا، شكلها هكا، هنا كاين سبيطار هنايا، شكلها vraiment شكلها، فطرت عنده. هنا كاين l'hôpital حداهم هنايا، هادي بنكا البدر، لا بدر شابه، دور دور منا دور. هاي بيلان، هاي بيلان، يعجبوني الشجر تاع الحي تاع بيلان. دور منا بيلار et ses villas والشجر تاعه، دوك شو حي كشباب هنا تاع بيلار. ما شاء الله، شو الجبل ليها، يعني على الاقل هادو les images كاع يولوا لك. والله كنت كبير على توفيق، نحكي لك هذه fin ثمانينات. السنوق هادو، العراس تاع تلمسان، دوك الصوالح هادوك، دوك الناس اللي كانوا، دوك حسراه، ديك النسمه، ديك الضحكة، الحياة ما قعدت هذا والو. سمحوا لي عيطوا لي في التليفون، كي عيطوا لي تتراكوش كي نكون داير الكتمان. ونعاودو كنت نهضر لكم قلت لكم على هذا الحي هنايا، هذا الحي تاع بيلار من بكري كيما راكم تشوفوا فيه، كيما درقاي شعرها الساعة راها 2:55، كنا نخرجوا كيما درقايس 1:30 نقيليه زمان الحمان، وندوروا في واحد les ruelles. دوك نوريكم، دوك تشوفوا le même احساس، il a pas changé ال quartier، بدل شوية mais ماشي بزاف. Ça se voit بلي هاد les villas هادو قدم قدم، فيلا من un endroit vraiment chic. شوف 504 كي شابه، 74 74 intact ما شاء الله. هما les villas تاع بكري هادو هناك، دوكا نعقل عليهم انا من bien sûr. نعقل هادي تاع شجريت منا انا وراه خارجه l'auto من راها غير هي دار تاع عمتي هاي فقمت هنا فيكم. اروح تشوفها. شفتها كحلة، قطة كحلة. الشجر هادو، وكاين واحد الشجر في واحد الزنقة مليها شابين، تعرف الى يومنا هذا كي نقعد نتفكر نقول الصغر. غير البارح بنادم عنده 10 ans يجري وينقز dynamique. هيا من بعد قرعك عندك نص قرن. الحمد لله. حنا au moins عشنا في période شابه، شفنا صوالح شابه. Oui. لكن هادو راهم طالعين. Bien sûr. لا، la plupart مساكن هنا تاع quartier هنا كاع راه يرحل رحل ولي اللي مات مات. اللي مات مات، واه. ثاني هادي شابه. Oh، très beau quartier هنايا، تعقي ولا هيا الدار تاع عمتي هادي راه تمشى la dame. وهذا الكراج هذا هنايا كان حال ديال alimentation حلمي ولا شوقي. هذه هي الدار تاع عمتي الله يرحمها ويوسع عليها. ما كاش كيما هاك، ما كاش كاين هذا الزنق. كانت متهليه فيها عمتي وراجل عمتي. وهيا هذيك اللي كنت نهضر لكم عليها ما كاش فيها كيما دروك هادو les jouets هادو كيسموهم تحريجه وهذا خا ما كان كاين والو. كانوا العراس وكنت دوك تلعب، يجيو يديروا العواد يديروهم هنايا. وهذه هي الدار تاع عمتي هنايا، كنا ندخلوا منها نخرجوا باش نخرجوا في الحوش مليا. هذا كان alimentation هنايا كان يبيع تاع ولد عمتي. هذه هي الدار تاع عمتي هنا. دروك ماشي شكون راه ساكن هنا، والله ما على بالي. هيا الدنيا كنا نريحو في الفيروندا هنايا، شريحنا هنا في الفيروندا هذه هنا. ايوا هاك نوريكم دروك. ها هما الشجر اللي كنت نحكي لكم عليهم اللي عندهم قرن وما plus. واحد دقيقة توفيق، خلينا نمشي شوية ونلعبوا، رانا من قبل حنا نلعبوا. هاي الزنقة اللي كنت نحكي لكم عليها اللي كانت نتلاقى مع داك الصديق تاعي اللي كان عنده l'âge تاعي، كان يبغيني بزاف. هاي الدار تاعهم هنا، لو كان يطيح في هاد la vidéo ولا quelque part ما حسيناش هذه الدنيا ويطيح في la vidéo، والله نسيت même اسمه نسيته. كان vraiment صاحبي تاع الصغر. هذه هنا، هاد الدار هذه هنا كان بيناتهم وبين عمتي بيناتهم غير حيط. هيا هذا الطرقان هادو تاع جلبت فيهم انا، هذا الطرقان هاد الفيلا هادي بيناتهم حيط هنا. هذا الطرقان جلبت فيهم في المنقيليه بالحفا منا نجرو حاوقو غميضه. شو هذا الطريق هنا شابه، شوف toujours مضلة هذا الطريق هنا. توفيق قوة بابا شو وين دايرين الساشيات. الطريق هذه تاع كي دايرة هذا الطريق هذه، وتاع كي تولي في النهار تاع خريف وكلشي. شوف الطريق هذه كاع مضلة هذه، شوف ضل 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 هي كيما نهار. شوف الطريق كي شابه هذا الطريق هذا، ما شاء الله. شو برد الحال كاع الطقس من يكون حامي في تلمسان، بصح كي تجي في هاد les ruelles هادو برد الحال كيما هكا. هيا حنا نخرجوا في المقيليه نجيو نجرو منا نلعبوا نديرو صحاب. كان واحد عندهم فيلويات هنايا، عطيني خطره عطيني خطره. شو برد الحال تشوفي الشجر يجيبوا برد الحال. شوف طريق مبلعه بالشجر، طريق كاع جاية طويلة حتى لهيها طريق طويلة. هذه هي بيلير. Bon بيلير حتى لا طريق كبيرة وين كنا قبيلات من جينا كنا غاديين لل restaurant. بيلير c'est villas شابين. هذا هو الحي تاع عمتي الله يرحمها ويوسع عليها، والله يرحم راجل عمتي. جات الدمعة في la vidéo مي جيت الخطرة اللي فاتت، والله لا بكيت كي تفكرت هكا وجيت هنا وتفكرت الصور، تفكرت عمتي مسكينه. في الحق عمتي هذه ناس ملاح، شفنا منها كما قال لك، شفنا منها غير الخير، ما شفناش كاع منها الشر. تبغينا وعمتي تلمسان تاع الهمه والشان تاع تلمسان، الهضرة والهيئة واللبسه، وكتلبس الابيض، تلبس كيما نقول لك تاع les anciens ما شاء الله. الله يرحمها. يا سنة الحياة. الطريق هذه مبلعة، راني عاقل عليها مازال هنايا. ايوي. نخرجوا منه. وقت الزين ما كان والو. الحيطان يقعدوا بنادم. ما كان والو والله، ما كان حاجة كاع. يقعدوا غير يسوفوني، ان شاء الله غير نتفكروا بعضنا في الخير. هذاك ما كان حرا شباب اليوم سميشة. جاته واحد القنطه. Oui. البنات والله جاته واحد القنطه شي. Normal. ايوا الحمد لله. الحمد لله. توفيق حوست غاية اليوم. غادي نروحو دروك نطلعو ندوكم ان شاء الله باذن الله المشور. مشور ولا مشار؟ مشوار. نروحو نديرو un petit tour. واه طلعو نعاودو نطلعو la cité. اي صح. توفيق عجبك يسمو حاجة télé كيفاش؟ Téléphérique. Télé كان يقول لها قبيلات télé périphérique. طلعوا بال périphérique. Téléphérique. طلعوا téléphérique. صايب قصت هذاك الاخر c'est bon. غادي.